اللهم صل على محمد وعلى آله وإطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آله وإطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آله وإطرته بعدد كل معلوم لك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. بسم الله يرقيك. الہی بحرمت یملیہا مقسلمینا کشفوت التبیونس کشافت یونس ازرافت یونس جوانس کوس وقلبهم کتمیر. الہی بحرمت یملیہا مقسلمینا کشفوت التبیونس کشافت یونس ازرافت یونس جوانس کوس وقلبهم کتمیر. الہی بحرمت یملیہا مقسلمینا کشفوت التبیونس کشافت یونس ازرافت یونس جوانس کوس وقلبهم کتمیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم یا سبوح یا قدوس یا غفور یا ودود. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم یا سبوح یا قدوس یا غفور یا ودود. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم یا سبوح یا قدوس یا غفور یا ودود. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اذهب البأس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء شفاء لا يغادر سقما. اللهم اذهب البأس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء شفاء لا يغادر سقما. اللهم اذهب البأس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء شفاء لا يغادر سقما. اعوذ باللہ الکبیر. بسم اللہ الذی من شر کل ارک النار ومن شر حر النار. اعوذ باللہ الکبیر. بسم اللہ الذی من شر کل ارک النار ومن شر حر النار. اعوذ باللہ الکبیر. بسم اللہ الذی من شر کل ارک النار ومن شر حر النار. اعوذ باللہ الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اعوذ باللہ الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اعوذ باللہ الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اذهب حرها وبردها ووسبها. اللهم اذهب حرها وبردها ووسبها. اللهم اذهب حرها وبردها ووسبها. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات من كل عين لامة. يا حي من لا حي في ديمومة ملكه وبقائه. يا حي حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات من كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه. يا حي حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات من كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه. يا حي حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. افغير دين الله يكون وله اسلم من في السماوات والارض طوعا وكرها واليه يرجعون. افغير دين الله يكون وله اسلم من في السماوات والارض طوعا وكرها واليه يرجعون. افغير دين الله يكون وله اسلم من في السماوات والارض طوعا وكرها واليه يرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف يا لطيف يا عليم يا خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الارض وان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسوله وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين
على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين على القوم المنافقين على القوم الحاسدين على القوم الساحرين على القوم المفسدين على القوم الشياطين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله وقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. ایک بار پانی پیسی. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ذاقت حيلتي يدركني يا الله بحق رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ذاقت حيلتي يدركني يا الله بحق رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ذاقت حيلتي يدركني يا الله بحق رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم ضعف البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كف الورى مصباح الظلم جميل الشام شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه ومطلوب مقصوده ومقصود موجوده سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت وهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت وهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت وهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله وعزة الله بقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وعزة الله بقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وعزة الله بقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وعزة الله بقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وعزة الله بقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وعزة الله بقدرته من شر ما أجد وأحاذر أعوذ بالله وعزة الله بقدرته من شر ما أجد وأحاذر ایک بار پانی پھر پی